السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كنشكروا الناس اللي كيعاونونا وكيساندونا في هذه القناة دائما، ويعطيكم صحتكم ويعاونكم ديما. كنشكروكم كتعاونونا. الوصفة اليوم هي الدجاج بالبيتشاميل. عندنا البطاطا، عندنا الزيتون، عندنا البصلة، عندنا عرينة البيتشاميل، عندنا الزيت نص كاس زيت البلدية مخلطة، عندنا العطرية، عندنا الدجاج، وعندنا معدنوس الزين، عندنا ورق سيدنا موسى، وعندنا هذا ديال البيتشاميل، عندنا الثومة حتى هي. يعني هاد الوصفة فيها بزاف المقادير. على بركة الله. واحد كاس الزيت، نص كاس الزيت، نخلط بشوية واحد البصلة ديال الثومة، ودرنا البصلة تشحر الثومة طرية حتى هي، ماشي بزاف، شوية سكينجبير، نص ابزار، وشوية د الخرقوم ماشي بزاف. ورق سيدنا موسى نخليوها تشحر. دابا غنشربوا الدجاج ان شاء الله مع قوته. الدجاج ديالنا شوية د الابزار والخرطوم والسكينجبير، شوية الزيت ونشربوا ليه. عقلوا على هاد الريسيتا، راه شوية صعيبة، فيها قوام بزاف. شربنا الدجاج، كنشربلوه البيتشاميل على ما تشحال البصله، واحد كاس الحليب، غنديرو كاس ونص، جوج كيسان نديرو، جوج كيسان. نديرو الزبدة باش نوجدو البيتشاميل. نزيدو شوية جوج معالق فرينة ولا ثلاثة، غنبقاو نخلطو. عطينا هكا وكنخويهم. ملحة، وشوية ديال البزار، نخلطو البيتشاميل ونخليوها تغلي على خاطرها. باش ناكل نحركو. غنلوحو شوية الشامبينيونات دابا. كلشي نقلو غاية مزيان. شامبينيونات نغلط شوية. عندي ديال الحرك. غنلوحو الدجاج دابا ان شاء الله ونخليوه يتحمر. وصفة هائلة هائلة كتحمق. الشاميل هي واجدة ان شاء الله، بقينا غادي ندفعو عليها البطاطا ديالنا. من الاحسن هاد البطاطا تسلقوها، نعطيكم الوقت ما تعطيكمش الماكلة. والزيتون ديالنا الحمد لله. بطاطا نلوحو الزيتون عليها ونطفو عليها ديك الشاميل دابا ان شاء الله. هذه هي الريزيتا ديالنا، كتجي هائلة واعرة، وصفه هائلة هائلة، وصفه غزاله. شاميل واحد 2 دقايق. اذا الوصفة ديالنا وجدات، اللي كتجي هائلة هائلة هائلة. الدجاج، البطاطا، وصفه هائلة هائلة. شاركوا معنا مرة أخرى بالقناة، ديروا j'aime وبارطاجيو مع الناس، وشكرا لكم الشكر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.